كيتي كيتي. كيتي. هاي أفراخ ال Gouldian finch الاسترالي. لأن أبوهن راح طار وشرد وبقت أمهن، فقلت خطية خاف تتعب ما تقدر تلحق عليهن توكلهن، راح هي تتعب وراح هن يجوعن، فتبنيتهن اني. اعطيتهن اكل الامهات ونسيت الباب مفتوح وشرد ابوهن. هذا الطير استرالي بس هنا مستورد، يعيش بالاقفاص، الوان زاهية كلش حلوة. هسه راح اخلي صورة ابوهن همه حتى تشوفون شلون يصير حلو لا كبر. بالعربية يسمونه golden finch او Gouldian finch، هنا يسمونه جول سامدين، جول سامدين. انا تداوكين هذا اكل خاص للطيور، اشتري الهن هو وهاي السرنجة هم خاصة مال تأكيل مال طيور. هسه هن شبعن، هذن من الكبران اللون مالتهن هسه راح يطلع لون رمادي باهت شلون عصفور، بس من الكبران خلفن تصير اعمارهن بالشهر بال40 يوم تطلع لهن الوان قوس قزح، يطلع يصير الوجه الراس اسود او احمر، والظهر اخضر، والبطن والصدر ازرق، والبطن صفراء.